عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أحبتي؟ سيتم اليوم عرض حصة الرياضيات وتتحدث عن قصة الطرح أو الناقص. في البداية سوف نتعرف على بعض الإشارات. ما هذه الإشارة؟ خط أفقي، خط عمودي. ما هذه الإشارة؟ من يقول لي أحسنتم رائعين، إنها إشارة الجمع. رائعين. ومن يقول لي خط أفقي ثم خط أفقي؟ ما هذه الإشارة؟ رائعين، إنها إشارة اليساوي. والآن دعونا نتعرف على إشارة جديدة سأكتبها باللون الأصفر، وهي عبارة عن خط أفقي فقط. من يقول لي هذه الإشارة؟ أعلم أنكم لا تعرفونها. هي إشارة الناقص، وهي إشارة تأخذ دائما من الأعداد ولا تعطي أبدا. هيا نتعرف عليها عن قرب. كان يا مكان في صف طيور الجنة طالب جميل اسمه عمر. أراد عمر الذهاب إلى البقالة ليشتري بالونات، فطلب من أمه ذلك، فأعطته أمه 5 دنانير وذهب إلى البقالة. وعند دخوله إلى البقالة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل عندك بالونات؟ أريد أن أشتري 3 بالونات. كم الواحد من فضلك؟ بدينار واحد. أخذ عمر 3 بالونات وقال للعم: شكرا. عفوا يا بني. كان لدى البائع 6 بالونات. هيا نعد: 1 2 3 4 5 6. كان لدى العم 6 بالونات. كم عمر أخذ بالون؟ رائعين، أخذ عمر 3 بالونات. هيا نضع عليهم دائرة 3 بالونات. كم بقي عند العم؟ 6 ناقص 3 يساوي 6 ناقص 3 يساوي، أحسنتم، 3. هيا نكتب 3. والآن كان مع عمر 5 دنانير: 1 2 3 4 5. اشترى 3 بوالين ب3 دنانير. كم بقي مع عمر؟ هيا، أحسنتم، رائعين، صوتكم جميل. أصبح مع عمر 2 ديناران. أحسنتم، 2. والآن فكر يا مفكر مع معلمتك. كان معي 1 2 3 4 تفاحات، وأكلت تفاحتان. 1 2. كم بقي عندي؟ أحسنتم، رائعين، بقي عندي تفاحتان. والآن فكر يا مفكر. كان عندي ليمونة 2 3، وأرادت أمي أن تأخذ ليمونة واحدة. فكر يا مفكر، إذا أمي أخذت ليمونة كم يبقى لدي؟ هيا خذ يا أمي ليمونة. كم بقي لدي؟ أحسنتم، 2. والآن فكر يا مفكر. إذا كان عندي كرة 2 3 4، وأخذ أخي 3 كرات: 1 2 3، وأخذ أخي 3 كرات. فكر يا مفكر. 3
ناقص. عفوا، 4 ناقص 3 كم يساوي؟ أحسنتم جميعا، يساوي 1. رائعين. فكر يا مفكر مع معلمتك. إذا كان لدينا 5، هيا ضع على يدك 5. أحسنت، رائع. خبي من 5 2. هيا خبي إصبعان. كم بقي على يدك؟ رائعين. سوف أرسم يدكم. هذا الإصبع الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. وإذا خبينا إصبعين، 1 2، يبقى معنا 3 أصابع. رائعين، 3 أصابع. أحسنتم، وأتمنى أن تكونوا قد استفدتم من قصتنا. دمتم بخير أحبتي الأبطال.